الله عن حفص عن عاصم عن ابي عبد الرحمن عن عبد الله بن حبيب السلمي عن عثمان بن عفان عن النبي صلى الله عليه وسلم. اما اسنادكم حفظكم الله في صحيح البخاري قال ابن بشير حفظه الله اخبرنا الحافظ ثناء الله بن عيسى قال اخبرنا محمد عبد الفتاح عن محمد اعظم الجندلوي محمد اعظم الجندلوي ما شاء الله إمام في كل فن. كان مدرسا في الجامعة الإسلامية ما شاء الله في بدايته. الله أكبر. المتوفي سنة 45 وألف من هجرته صلى الله عليه وسلم عن الشيخ عبد المنان وزير آبادي. وزير آبادي كان أعمى زرير البصر لكن كان أستاذ الحديث ومحدث. الله أكبر. عن نذير حسين الدهلوي عن محمد عن نذير حسين الدهلوي قال عن محمد إسحاق العمري عن عبد العزيز الدهلوي عن ولي الله الدهلوي عن أبي طاهر محمد بن إبراهيم الكرمي